السلام عليكم. المكنسة هذه تقريبا لها سنة عندي. هذه مكنسة ذكية تقدر تتحكم فيها عن طريق تطبيق بالآيفون أو عن طريق ريموتها، وفيها سرعات. طبعا هي مجرد أنها تاخذ لفة وتطيح بطاريتها ترجع للمنصة مرة ثانية وتشحن نفسها. طبعا هذا تطبيقها تقدر تشبكها عن طريق الواي فاي، والتطبيق عن طريق واي فاي. مثلا تكون بالعمل تقدر تشغلها إذا كان بالبيت انترنت وبالجهاز انترنت، فتشتغل وتنظف. لكن لها شروط. أول شرط أنه يكون كل شيء مرتفع عشان تقدر تدخل من تحته. ثاني شرط ما يكون فيها سلاك زي كذا لأنها تبلعها. ثالث شرط اللي أقول لك لازم يكون المكان نظيف من الأساس وهي تعقب عليه. أما تنظفه وهو وسخ مرة لا، ما تنظف. أنا جربتها ما تنظف 100%. تنظف الشيء المنظف على قولتنا. نجي الحين لتشغيلها. تشغيلها عندك طريقتين. الطريقة الأولى عن طريق الريموت حقها، الطريقة الثانية عن طريق التطبيق الخاص فيها. طبعا هي تشبك على واي فاي. لو تلاحظون هنا علامة الواي فاي فوق قدام الزرقاء هذه. فلو كان جهازك انترنت وهي فيها واي فاي بالبيت تقدر تشغلها وانت بالعمل. ثاني شيء فيها وضعيات. عندك هنا أول شيء إذا كنت تبي تبحث عنها. ثاني شيء المنزل إذا تبي ترجعها للشاحن للمنصة تشحن. وهنا الجدول تقدر تخلي لها أوقات للتشغيل، مثلا الأحد الساعة كم، الاثنين الساعة 3، أي وقت تختاره وتصير تشتغل من نفسها. عندك هنا الوضعيات. هنا الوضع مثلا عندك هنا المربع البيت يعني الزوايا تنظف الزوايا، وعندك هنا بشكل دائري تنظف، وعندك هنا 30 دقيقة تعمل عشوائي. طبعا الأي من نفسها يعني اوتوماتيك تروح تلف كل مكان وتنظف وتسوي اللي تبغى. هذه الثلاث وضعيات. وعندك سرعات كثيرة. مثلا إذا حطيت على الأي في عندك قياسي وهنا والأقصى. شوفوا الحين تبدأ تنظف بحركها بالريموت. شوفوا الحين هذه تقدر توجهها أو هي تتوجه من نفسها. شوفوا كيف تنظف الأشياء اللي أنا حطيتها عشان أوضح لكم تنظيفها. طبعا لو صدمت بأي شيء ترجع. شوفوا الحين تصدم لين تمسك طريق صح وتمشي على الفرش بعد. شوفوا الفرش مشت عليه. لكن لو جت للأسلاك يعني مثلا السلك هذا راح تبلعه وتخرب. شوف لو كان في مسافة كان بلعته وخربت، ويطيك إشعار بنفس التطبيق إنها خربانة فتروح تصلحها. والحين إذا كنت بخليها ترجع لمكانها بس تضغط زي كذا وهي تبدأ ترجع. الحين نظفت المكان اللي كان هنا، الأشياء اللي شفتوها قبل شوي. شوفوا ترجع لمكانها، ترجع دايركت للمكان. حتى لو خلص شحنها من نفسها هي ترجع قبل لا تطفي، ترجع وتقعد من مكانها. مثل ما قلت لكم بحرف الA عندك هنا الحد الأقصى 40 دقيقة تشغيل، وهنا 50 دقيقة، وهنا 100 دقيقة. يعني عندك ثلاث وضعيات. هنا خفيف، وسط، عالي. شوفوا حتى صوتها يتغير لما أغيره. شوف خف الصوت هنا يرتفع الصوت. طيب نجي تنظيفها هذا. بس نفك هذا زي كذا خلاص تطلع. بعدين تقدر تنظفها كذا. تفك هذا وهذه الأشياء اللي موجودة فيها. تمسح هذا بفرشاة معها خاصة الحين أوريكم إياها. وهنا عندك الفلتر تنظفه بعد، حتى هو سهل التنظيف. تنفخه بهواء أو أي شيء. الفلتر الثاني هذا طبعا يجي معاها نفس هذه ثنتين، والفلتر والسوداء اللي بالفلتر اللي قبل شوي صورتها لكم. ويجي معاها المادة هذه وريشة للتنظيف تنظف اللي جوا نفس الفرشاة. طبعا هذه المادة مثلا نحطها عند الباب. الحين بوجهها للباب. شوفوا بشغلها وبوجهها للباب. شوفوا رايحة للباب، راح ترجع ما تطلع. شوفوا رجعت، ما في شيء صدها، بس ما تطلع، ما راح تطلع برا نهائي لأني حاط نفس المادة هذه المادة تمنعها أنها تطلع. يعني تقدر تحطها بأي مكان تبغى. مثلا تبي تحطها الجهة هذه ما توصلها، الجهة هذه خلاص بس تحطها المادة هذه تلزقها خلاص. هي تعرف مجرد أنها توصل ما راح تطلع. مثلا درج، مثلا باب ما تبيها تطلع خلاص ما تطلع منه. طبعا يجي منها أحجام. الحجم اللي عندي هو 30 اللي هو هذا. شوفوا G30. معليش الاسم اخطيت فيه. أنا قلت لكم G30 وهي C30 اللي هي 30C هذه. طبعا شوفوا الفرق. هذه بدون أزرار مع الجنب، هذه بأزرار مع الجنب. فيها أحدث منها وأحسن من الأشكال هذه.
لكن اللي عندي موجودة هذه هي اللي هي 30C، يوفي 30C اسمها زي كذا، وهذا اسمها فوق. صور الشاشة وابحث عنها في أي موقع من المواقع تحصلها على طول. فيها أحجام كثيرة مثل هذه مثل هذه، وهذه فيها أنواع من 30، 3 أنواع. عندك هذه 10، 70، 30. شوفوا أشكال كثيرة تقدر تختار اللي يناسبك منها. تلقاها في جرير، تلقاها في إكسترا، تلقاها في أمازون، في أي موقع يبيع إلكترونيات.